قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام على الياسين سلام على إبراهيم سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين